لا تصورني، لا تصورني. افتح طريق عليه. جيش من قبل الأشعة، من قبل الأشعة. أشعة، أشعة هو جيش يا عمي. جبت لها صبايا ثاني حطي لها هون. شو حكيم؟ هي عفوا عم يصور. مشكلة وراك. يلا.